ننتقل إلى بحر صاف آخر من بحور الشعر العربي غير بحر الرمل، وهو بحر المتدارك. بحر المتدارك هذا البحر لماذا سمي من البحور الصافية؟ لأنه يا شباب، لأنه يسير على تفعيلة واحدة، أربعة، فاعل فاعل فاعل، فاعل مكررة 4 مرات، مكررة 4 مرات، فاعل، هاي 3، هاي 4، في الصدر 4 وفي العجز 4. له مجزوء أيضا، مجزوءه هنا يسمى البحر التام. يعني إذا جاء 4 في الشق الأول اللي هو صدر البيت وعجزه 4، هذا يسمى بحر المتدارك التام، مثل 3 ببحر الرمل و3 بالصدر في بحر، يسمى بحر الرمل التام. هنا يسمى البحر التام المتدارك أو البحر المتدارك التام. مجزوءه فقط الآن، فقط نلغي تفعيل اللي هي التفعيلة الرابعة، يعني هكذا: فاعل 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 هاي 3. هذا بسموه مجزوء بحر المتدارك، كما للرمل مجزوء، وهو من البحور الصافية. وقلنا أن البحور الصافية 6 بحور: الكامل، الهزج، الرجز، والمتدارك، والمتقارب، والرمل. هاي 6. طيب، سنأخذ بيتا من الشعر. قبل أن أدخل إلى البيت نعطيكم مفتاح هذا البحر. مفتاح هذا البحر حركاته البحر، حركات المحدث، آسف، حركات المحدث تنتقل حركات، اللي هو فعل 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 أو فعل، أنجز التعبير إذا أنت أشبعتها. طيب، هذا ليس محور حديثنا، ولكن المفتاح عندما تفتح يفتح لك الآفاق. هل هناك صور غير هذه الصورة؟ مثلا الرئيسة، نعم، صورتين، وهي 3، ما في غيره. 3 صور مع الرئيسة، يختلف عن بحر الرمل. الرمل 4 مع الرئيسة. نأخذ صور بحر المتدارك. أول صورة رئيسية هكذا، وممكن أن ترى هذه الصورة تسير في كل بيت الشعري، ولكن قلما يأتي هكذا. هذا البحر يأتي صوره أكثر من الرئيسة له، ومع هذا يأتي بحر، يعني البحر يأتي على هذه الشكل، على هذه الصورة، والصور الأخرى هي أكثر من الرئيسة. طيب، فاعل هكذا، هنا فاعل، وهنا فاعل فاعل فاعل، أو فاعل، هكذا، طويل طويل، قصير قصير طويل،
طويل قصير طويل. وضحت؟ لو فتحت صفحة 70 ما كتب للمتدارك تفعيلة واحدة وهي فاعل. هاي واحد، هاي وخلصنا منها. ولها صورتان فرعيتان، هاي اثنين، هاي ثلاثة. وكفى المؤمنين القتال معا وقلما استخدموا فاعل وفعل معا. يعني لا تأتي هذه الصورة مع بعض، يا هذه باستمرار يا هذه باستمرار، أو هذه وهذه. وأغلب الشعراء ألفوا شعرهم على هذه وهذه معا. قلما تأتي على الصورة الرئيسية، علما أن صورته رئيسية. عندما ترى الرئيسة تراها مكررة، يعني لا تجتمع هذه الصورة مع هذه الصورة. سنرى من خلال التقطيع. خنأخذ البيت على سبيل المثال. عندكم البيت صفحة 68، الأول والثاني والثالث، انظر لها، انظر، لاحظ الرئيسة مكررة. الثاني لا يمكن أن ترى الرئيسة مع الفرعية، لا يمكن. أيضا الثالث نفس الشيء. الآن خلينا احنا نقطع البيت الرابع الذي ليس مقطع في الكتاب حتى نعرف هذا الكلام. نكتب على السبورة أو قطعوا معي، قطعوا معي وقارنوا. قطع لو سمحت وقارن. و ط فن. هنا بتيجي، خلينا نرجعها للخلف قليلا حتى يكون شكلها جميل. و ط فن. والله حتى هذا القلم يلا ماشي. وطف، دعج، دعج، ناجل. تحسها أسماء موجود معانيها عندك في أسفل الكتاب، في أسفل الصفحة 68، اللي هو الوطف، اللي هو كثرة شعر الحاجبين والأهداف هنا. أما الدعج اشتداد سواد العين واشتداد. عندما الأعرابي أو الأعرابية كيف وصفت رسول الله؟ قالت في عينيه دعج، اللي هو اشتداد السواد مع البياض، الصفاء. نجل، حور، إن العيون التي فيها حور قتلنا ثم لم يحيينا قتلا. خلينا نفتح المجال حتى في التقطيع هنا. قتلوني قتلا، لاحظ، قتلا. ورديا، ورديا. طيب خلينا نقطع مع بعض. قطع بعد وقارن. طف، دعج، نجل، حور. نجي لهنا. قتلوني قتلا ورديا. نجي نقطع. بتلاحظوا حاجة؟ إنه لم تأتي رئيسة واحدة إذا جاءت هذه الصور. أعتقد بتكون إذا شفتوا هذا بيكون أسهل من بيت الرمل.
يعني تدرك حمزة التمييز لو سمحت. ما في أسئلة الآن، ما في أسئلة. لاحظوا معي، فاعل، فاعل، ف، تشكيل مهم، فاعل، فاعل، فاعل أو فاعل، آسف، فاعل. وتسمى أيضا فعل، تسمى هذه فعل بالتسكين. فعل. أما الكتاب خليها فاعل حتى تميزها عن هذه بالكتاب أيضا. فاعل، فاعل، فاعل. إذا هذه صور بحر. قلمها إذا جاءت هاتان الصورتان لا يمكن أن يأتي معهم اللي هو الرئيس. له تدوير، له تدوير، له مجزوء، له مجزوء. نأخذ المجزوء، نأخذ المجزوء. خلينا نمسح ونرى. نمسح، نأخذ المجزوء. وازرع بالورد مداخلها بابا بابا. هذا يعتبر مدور، هذا يعتبر مدور. طيب ناخذ يا سادة يا كرام يا محترمين. إذا 4 تفعيلات أخذناهم. شكرا لله عز وجل أن تم شرح هذا البيت. طيب ناخذ المدور، ناخذ واحد مدور، ناخذ واحد مدور. وازرع، حاول تفصل. وازرع ما هو لما يطلع مدور بيطلع مجزوء في نفس الوقت على فكرة، بيطلع مجزوء في نفس الوقت. وازرع بالورد مداخلها بابا بابا. خلينا نقطع. وازرع بالورد مداخلها بابا بابا. نيجي كيف نفصلها؟ هي 3 ب3، آسف، لهون لهون. فاعل، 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 فاعل. بس. إذا أيضا نيجي نقطعها. وازرع بالورد مدى. هي الآن صار عندي مدور ومجزوء في نفس الوقت. لماذا؟ لأنه 3 ب3 دورته وجزأته. وصلت؟ اللي وصلت يرفع ايده يا شباب، اللي وصلت يرفع ايده. شكرا يا حسان، شكرا يا حمزة، شكرا كمان وين الشكر؟ يا سلام. ما شاء الله ما شاء الله. وين البطولة؟ وين يا الله ما اروعكم. انا في عندي طلاب رائعون كمان. اشوف ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله. طيب ممتاز. كمان يا مالك، يحيى خضر، عبد الرحمن نوفل، امين نجم، وينكم؟ طيب ندخلك يا احمد امين علي، للاسف متاخر يا احمد. طيب اذا هذه
كيف بدنا كمان مرة حتى اللي ما تذكر كيف يفصل، برجع بعد ما أخطى بقول وزرع بالورد مهدا، هي ثلاثة. خي لا ها باء بن باء بن، بقطع بعطي ثلاثة بيطلع عندي مدور وفي نفس الوقت مجزوء المتدارك، لأنه الكامل 4 ب4، أما المجزوء 3 ب3. وصلت يا شباب؟ إذا بعيد وبكرر، ماذا نستنتج؟ نستنتج من هذا أو من هذه القصيدة أن بحر المتدارك يأتي بصورته الرئيسية مكررة كما عندك في صفحة، لو سمحتوا صفحة 68. المثال الأول: لم يدع من مضى للذي قد عبر فضل علم سوى آخذه بالأثر، سوى أخذه بالأثر. الرئيسة مكررة. أما عندما تأتي الصور الفرعية لا يمكن أن تجتمع مع الصورة الرئيسة، كما في البيت الثاني اللي هو مقطع وجاهز عندك، والبيت الثالث. أما البيت الرابع نحن قمنا بتقطيعه والحمد لله. طيب نأخذ كمان مجزوء وفي نفس الوقت مدور. لبست عمان عباءتها. في غير هيك عندي انا لبست عمان عباءتها عند الفجر. يا ريت يا شباب اسمع منكم التقطيع، اوقف التسجيل. اللي حابب اوقف التسجيل واسمع منه الاجابه يرفع ايده. اسمع الاجابه فقط. طيب شكرا، اذا اسمع الاجابه. شكرا كان.